السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم معايا في قناة وصفات المرأة المغربية. اليوم ان شاء الله نشارك معكم حريشات رائعين رائعين بواحد المكون كيعطيهم واحد المذاق رائع، كنتمنى تجربوهم. مقادير اللي هي بسيطة وموجودة في كل بيت، حريشات صحيين كنتمنى تجربوهم. ندوزو بالطريقة. كنحتاجو الكاس مع مرش ديال سنيده، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الماء بارد. مقادير اللي هي بسيطة، معلقه صغيرة ديال الخميره الفورية، شوية ديال الملحة، جوج ديال الفاني. كنتمنى تجربوا هاد الحريشات صحيين وغزالين غزالين ومذاق رائع، كنتمنى تجربوهم. وواحد الكيس ديال الخميره الكيماوية 7 غرام. كنخلطوا الخليط ديالنا مزيان. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير يا ربي. كنضيفوا كاس ديال الماء اخر، في المجموع جوج كيسان ديال الماء، وكنضيفوا هذا المكون اللي كيعطيهم واحد المذاق رائع، هو كاس ديال الكوك، كيعطيهم واحد المذاق اللي هو غزال غزال. حريشات حصرية على اليوتيوب، مذاق اللي هو غزال غزال، كنتمنى تجربوهم. كنحتاجو هنا 250 غرام ديال البلبوله رقيقه اولا سميده الشعير رقيقه. كنضيفو النص هو الاول وكنحركو، كنضيفو النص الثاني 250 غرام. حريشات لي رائعين رائعين في المذاق، غير جربوهم وصحيين لوليداتنا وبالزربه كيوجدوا. كنخلطو مزيان وكنخليوهم على جنب. كنتمنى تجربوا هاد الحريشات غزالين غزالين. كناخذوا les moules ديالنا، كندهنوهم بشوية ديال الزيت وتنديروا لهم شوية ديال التشيشه. من بعد ما سالينا الخليط تيكون على هاد الشكل، ما جارياش، شاده في روحها. وتنبداو نعمرو تقريبا واحد جوج معالق كبار، وكنقادوهم على هاد الشكل. بالزربه كيوجدوا، كتعطينا كمية كثيرة. كنديروا لهم حتى شوية ديال السميده هكا من الفوق. بعد ما سالينا كنديروا واحد كروات ديال الشكلاط مربعات. كنكونوا سخنا الفران غير جربوهم، حريشات رائعين رائعين وصحيين وبمذاق رائع بالكوك، شي حاجة اللي هي غزاله غزاله، غير جربوهم. من بعد ما سالينا كندخلوهم الفران حتى تيتحمروا معنا مزيان. هذا هو الشكل ديالهم النهائي، عفوا كيجيو غزالين غزالين، غير جربوهم. كيجيو كلهم خفافين ومذاق اللي هو زوين وغزال، مذاق مختلف عاوتاني، مختلف على الحريشات الاخرين العاديين. الا كنتي اول مرة كتشوف la vidéo ديالي، ما تنساش اشتراك واعجاب بالفيديو و partage مع الاهل لتعم الفائدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.